يا شباب. اقسم بالله ما شاء الله تبارك الله عليهم الاثنين. ارجع ورا يا شباب. ما حد شاف، ما حد شاف. ما شاء الله تبارك الله. تبارك الله على الخيل اللي هناك، الله يعطي صاحبه خيره وشره يا رب. مجهود طيب تشكر عليه، كان عندك احسن من كذا. جيمس الله، انت ايش سويت الله؟ كذا نفضهم نفضه. هو ماسك الفراش. روح هناك. الله يستر منك يا عدنان. الله يحميك، الله يحميك، الله يحميك. تقدم ابو صفيره. ما شاء الله يا جن. عدنان يا والله يا جماعة ماني داري فين قاعد اصور، اقسم بالله والله. عدنان روح من هناك، الله يهديك، اقسم بالله بهدلتنا يا عدنان. محمود محمود. ايش فيه يا محمود؟ الكاميرا شوف وجهك. ايش فيه يا محمود؟ شوف وجهك. ايش ما شاء الله عليه، الله يبارك. صلاة على النبي يا ماجد. تقدم السنبور. والله حلال من صادك يا حسين، والله حلال من صادك. ما شاء الله يا النيسان. هذا ابو هلال. الله يعينك. ما شاء الله يا ابو سعد، ما شاء الله. صلاة على النبي ما شاء الله يا راعي الشاص. اعتقد ابو سعد من هناك. وجاء محمود. يلا محمود كان باقي شوية وتصيد يا محمود. يا حبيبي على المديورة يا ابو سعد، الله يعطيك خيره ويكفيك شره يا رب. ما شاء الله تبارك الرحمن. ويتقدم ابو جميلة ويتقدم. جاكم. ما شاء الله ابو محمد. ولا شيء يا طليس، ولا شيء يا طليس. وين رايح؟ ما شاء الله يا السنبوس، ما شاء الله عليك. يا محمود. ما شاء الله يا محمود. روح يا علي. علي ما شاء الله تبارك الله. نعاود التصوير معكم متابعينا الاعزاء. ما شاء الله يا محمود، ما تسوي زي انسى ما في يجنن. ايه معانا ابو صفيره، ابو صفيره كلام كبير. ابو صفيره حلوين، ابو صفيره الشاص يا محبين الشاص. الله يبارك لك يا الشاص، كلام كبير يا السنبوك. والله السنبوك متدهر على الونيت، والله السنبوك دفن الونيت عدم وعدم. يا الله يا عبد القادر.